مبروك طبعا لطلائع الجيش طبعا. يعني الزمالك باي باي خلاص، ادي كمان بطوله راحت. طيب انا ما اعرفش الواحد هيتكلم في ايه وايه، والناس بترجع تقول لك انت ما فيش غير الزمالك. طب يا جماعه ما هو الحدث النهارده زمالك، ادي بطوله راحت، بطوله يعني موسم صفري صفري في كافه المستويات، مستوى فني، مستوى اداره، مستوى لعيبه، مستوى جهاز فني، المستوى حتى الولاد الصغيرين مع احترامي ليهم، مفيش حد شدني غير يمكن ايشو مثلا، بس مع احترامي ليه هو زي اخويا الصغير يعني. المعدل البدني بتاعه قليل بس ممكن مع الوقت يشتغل، بس هو بيلعب في وقت صعب قوي، يعني بيلعب في وقت في توقيت مع احترامي مفيش حد يشيله ولا حد يشيل حتى اللعيبه الصغيره. وانا قلت لك الكلام ده قبل كده، الوحيد بصراحه اللي مكسب نادي الزمالك هو محمود الشناوي. مكسب نادي الزمالك هو محمود الشناوي حقيقي بصراحه، هو الوحيد اللي مركز، هو الوحيد من اول مباراه ليه كان في امام بيراميدز باين ان هو موهوب، باين ان هو مركز، باين ان هو عايز يبقى كويس، باين ان هو، انا بحب نوعيه اللعيبه دي. الباقي كله مع احترامي من الكبير للصغير شبه بعض، الكبير والصغير شبه بعض، حتى اللعيبه الكبيره عايزه اللي يشيلها. من اول مع احترامي لمحمود عبد الرازق، يعني ما اعرفش يعني انا هقولها تاني والله ما اعرفش والناس بتزعل، هل هو عاجبه مستواه؟ انا بسأل سؤال كده واتمنى اشوف تعليقات الناس. يا جماعه انتوا جمهور نادي الزمالك عاجبه مستوى محمود عبد الرازق؟ عاجبه ان هو بيلعب على الواقف؟ عاجبه ان هو بيلعب بالطريقه العاديه التقليديه اللي هو اي حد مع احترامي معتزل بيلعب خماسي، بيلعب الطريقه العاديه اللي هو الكره تجيلي؟ طبيعي انا عندي الخبره هلعب وانا واقف، هلعب على الواقف، هلعب على الواقف. فين المهاره، فين السرعه، فين التسديد، فين الحاجات دي؟ طبيعي ان انا بالخبرات بتاعتي بكم المباريات اللي انا شاركت فيها واللي لعبت فيها، طبيعي ان انا هلعب. وانا والله العظيم لو رجعت العب كوره دلوقتي يعني هلعب نفس الطريقه، امسك الكوره والعب بالخبره، اعمل الكروسات بتاعتي، اعمل تسديده، اقف على كوره ثابته، اعمل الكروسات، اباصي كام باصه، هي الناس هتسقف لي، هي انت نجم. لا بس هي مش كده. انت ايه الفايده بتاعتك؟ مع احترامي انا عايز اشوف الناس، لان الناس دايما بتتكلم، وانا بتكلم ككوره دلوقتي، وهتكلم برضو على حسام عبد المجيد والكوارث اللي بيعملها والزناري وكم اللعيبه اللي هم المفروض ان هم عندهم الخبرات، مع احترامي الف بيه كوره ما عندهمش. هل جمهور نادي الزمالك مبسوط بمحمود عبد الرازق مثلا؟ هو نجم بتحبوه كل حاجه، بس هل مفيد؟ مع احترامي كمان حتى الجهاز الفني، انت بتريح اللعيبه ايه؟ معلش يعني حتى الاسماء عبد الله السعيد او ناصر ماهر او عمر جابر او دونجا، مين تاني من زيزو، مصطفى شلبي، معلش انت بتريحهم على ايه يعني انتوا شايفين مثلا نادي الزمالك خد 5 بطولات السنه دي؟ يعني الزمالك خد مثلا حصل على بطولات واحنا مش واخدين بالنا؟ يعني الزمالك هو اخر بطوله الكونفدراليه، خلاص هو ده كده، يعني بطوله الكونفدراليه دي هي بتساوي الموسم كله؟ مش ممكن يا جماعه، انتوا معلش، انتوا ايه الدلع بتاع اللعيبه ده؟ ايه الدلع بتاع اللعيبه ده؟ ايه لعيبه تقول لي انا مجهد ايه؟ معلش لعيبه نادي الزمالك مجهدين في ايه؟ معلش يا جماعه عشان بس هم بيلعبوا في بطولات تانية احنا مش واخدين بالنا منها، يعني في مشاركات تاني لعيبه نادي الزمالك بيشاركوا فيها، او نادي الزمالك بيشارك في بطولات تانية احنا ما بنتابعهاش مثلا. يعني معلش اللعيبه تريح ليه؟ يعني ممكن اعرف بس السؤال لمجلس الاداره وللجهاز الفني وللجمهور، يا ريت برضه يرد عليا، انا بحب اتناقش مع الناس. ممكن تقولوا لنا ايه الاسباب اللي اللعيبه تريح فيها؟ يعني والله انا عندي كان نادي الزمالك اعتذر وما لعبش كاس مصر احسن ما يظهر بالشكل ده. انا بقول لكم بالشكل اللي ظهر بيه نادي الزمالك النهارده كل اللعيبه دي تمشي، بالكبير بالصغير، بالكبير بالصغير، الوحيد اللي كويس ولعيب كويس هو شحاته والشناوي، محمود الشناوي. بعد كده ولا سامسون ولا ناصر منسي ولا رؤى، مفيش حد خالص. الفرقه نادي الزمالك محتاج فرقه على فرقه، اللعيبه دي ما تشيلش نادي الزمالك ولا تشيل تيشيرت نادي الزمالك ولا تضيف لنادي الزمالك. والله يا جماعه مع احترامي لمجلس الاداره ومع احترامي للجهاز الفني اللي لا يسال عن الصفقات، اللعيبه دي كلها اللي النهارده
المفروض يعني اول حاجه جمهور نادي الزمالك ومجلس الاداره يوجه لهم الشكر. ده حتى زياد، اسمه زياد ايه يا جماعه معلش، زياد كمال، معلش انا مع احترامي يعني ايا كان ضيع ضربه جزاء مش فارق معايا، انا بتكلم على الاداء. ان شاء الله تكون الفرقه كلها ضيعت ضربات جزاء، انا مالي معلش يعني. انا مش يعني الفرقه كلها والله لو ضيعت ضربات جزاء، حتى لو كل الفرقه ال 12 لعيب حطوا ضربات الجزاء كله يمشي، لو ضيعوا برضو كله يمشي. مستوى قليل جدا يا جماعه بجد والله. انا يعني الواحد حزين ان نادي الزمالك بالمستوى ده، واكيد جمهور نادي الزمالك حزين. سيبكوا بقى من الحته انت السته بتتكلم يا جماعه. لو جمهور نادي الزمالك او بعض الناس مبسوطه بالشكل نادي الزمالك بالشكل ده فدي كارثه. لمصلحه مين معلش؟ لمصلحه مين؟ هل نادي الزمالك النهارده معلش انا الحاجه اللي مجنناني وعمال افكر فيها، اللعيبه دي بتريح ليه؟ يعني اللعيبه دي مجهده في ايه؟ اللعيبه دي يعني واخده راحه سلبيه لايه؟ ده بطوله على فكره، انت كانت بطوله دي ممكن خلاص ممكن تبقى في رصيدك تفنش مثلا بيها حتى موسم كويس. انت مش موجود ليه؟ ليه اللعيبه دي ما بتلعبش؟ هل اللعيبه مسيطره؟ مش ممكن. هل اللعيبه اقوى من الجهاز الفني؟ هل اللعيبه اقوى من مجلس الاداره؟ طول ما انت عامل مش متعامل مع اللعيبه سواء كبير او صغير، مش عارف تتعامل معاه، هتخسر. استحاله، استحاله بالعناصر اللي موجوده النهارده تاخد بطوله. انا عندي والله ليه معلش نادي الزمالك ما انسحبش؟ يعني هل نادي الزمالك مثلا خايف من الغرامه؟ مش ممكن، ما ده كم الغرامات اللي موجوده على نادي الزمالك بسبب القيد، سواء من لعيبه قدامى او من مدربين كانوا موجودين. اعتقد نادي الزمالك حتى لو جه عليه غرامه مثلا واتمنع مثلا من الموسم الجاي، زي مثلا زي في قرارات طالعه النادي الاهلي مش هيشارك الموسم الجاي، بس انا يعني على الاقل اعرف اجمع نفسي، اعرف اعمل فرقه، اعرف الملم الاوراق بتاعتي، اعرف اعمل تنظيم لنفسي للمواسم اللي جايه. النادي الاهلي لما بعد ليه؟ هو مش النادي الاهلي بعد عشان خاطر حفاظا على اللعيبه، حفاظا على الجهاز الفني، حفاظا حتى على السكواد بتاعه، سواء في لعيبه قاعده سواء في لعيبه ماشيه، بص للصالح العام. مش ممكن نادي الزمالك يكون شارك عشان خاطر مثلا ما يجولوش غرامه 1.5 مليون. يعني ما الزمالك جات له غرامات بال50 مليون وبال60 مليون وبال70 مليون، فعادي يعني. مش دي اللي هتوقف مثلا حال نادي الزمالك او هتوقف مثلا بطولات نادي الزمالك.